وجاءت سكرة الموت بالحق. الحق أنك ستموت، الحق أنه ستأتيك ملائكة، إما ملائكة رحمة أو ملائكة عذاب. الحق أنك ستعرض للسؤال، الحق أنك سترى إما جنة وإما نار. فكيف سيكون الحال وكيف سيكون السؤال؟ بل ليت شعري كيف سيكون الجواب وأين سيكون المصير؟ هل ترى مقعدك من الجنة أم ترى مقعدك من النار؟ إن ساكن الدنيا لابد أن يعلم أنه سينتقل من هذه الدار إلى دار أخرى. يا ساكن الدنيا إن مثواك القبر غدا، فماذا أعددت للقبر؟ إنه اختبار للتوحيد. من ربك؟ لن يستطيع أن يقول ربي الله إلا من أطاع الله وتعرف على الله، لم يخشى إلا الله، لم يستعن إلا بالله، لم يعطي إلا لله، ولم يمنع إلا لله، ويغضب من أجل الله، حياته كلها لله. فيثبته الله، لم يشرك بالله، لا سحرة لا شعوذة لا كهنة لا عرافين، لم يقسم إلا بالله، وما قدم النذور إلا لله، وما ذبح إلا لله، ولم يستغث إلا بالله. سينجح في اختبار التوحيد، ثم اختبار للصدق. وما دينك؟ قال ديني الإسلام. الإسلام المبني على 5 أركان، على شهادة التوحيد، على إقامة الصلوات. فأين المصلون؟ صلاة الفجر تعن وتشتكي، وباقي الصلوات تعن وتبكي، والمسلمون يمرون على المساجد كأن الأمر لا يعنيهم. ستسأل يا مسكين. إذا وسد العبد في قبره جاءته الأعمال الصالحة، جاءته صلاته، جاءه قرآنه، جاءه ذكره وتسبيحه وتهليله، يدرؤون عنه العذاب، فيرسل الله عليه طائفة من العذاب، فتأتي من رأسه فيردها القرآن، فتقول والله بالليل والنهار يقرأ القرآن، والله أتعب ليله ونهاره وهو يقرأ القرآن، فلا مدخل لك عليه. فيأتي العذاب من بين يديه، فترده الصدقات والصلوات، تقول عنك والله ما ارتاح إلا الآن في قبره، حتى وضوءه تدافع عنه في قبره. فماذا أعددنا للامتحان؟ ماذا أعددنا للامتحان؟ وعند الامتحان يكرم المرء أو يهان. ومنها أخرجهم تارة أخرى فتعاد روحه في قبره، فيأتيه الملكان فيقعدانه، فيقولان من ربك؟ فيقول ها لا أدري. ما صلى الفجر في جماعة ولا حفظ الجوارح والأركان، وما قدر الله حق قدره. فيقولان من ربك؟ فيقول ها لا أدري. فيضربانه بمطرقة على رأسه، فيخر في الأرض 70 خريفا، حتى إذا أفاق قالا له وما دينك؟ قال لا أدري. فيضربانه حتى يخر في الأرض 70 خريفا، حتى إذا أفاق أقعداه وسألاه ومن هو ذلك الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول سمعت الناس يقولون كذا وكذا. فتظهر النتيجة، لا دريت ولا تليت. وينادي مناد الله أن كذب، افرشوا له فراشا من النار وألبسوه لباسا من النار وحنطوه بحنوط من النار.
ويضيق عليه في قبره حتى تختلج أعضاؤه، فيأتيه رجل قبيح المنظر قبيح الرائحة فيقول: من أنت؟ فوجهك والله الذي لا يأتي إلا بالشر. فيقول: أبشر بالذي يسوءك، هذا يومك الذي كنت توعد. أنا عملك السيء، أنا عملك السيء، أنا تركك للصلوات، أنا نومك عن الفجر والعصريات، أنا الأغاني، أنا الربا، أنا الغيبة والنميمة، أنا السب واللعان، أنا الشاشات والقنوات. فيقول: من أنت؟ فوجهك والله الذي لا يأتي إلا بالشر. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. فكيف سيكون الحال إذا سئلت وتلعثم تطلب الرجوع إلى الدنيا فلا يستجاب لك؟ أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر، وجاءكم النذير ينادون بأعلى الصوت: رباه ارجعون، فلا يستجاب لهم، فيفتح له نافذة من النار فيأتيه من حرها وسمومها، فيقال له: هذا مقعدك من النار. فيصيح بأعلى الصوت: ربي لا تقم الساعة، ربي لا تقم الساعة، ربي لا تقم الساعة. أنت الآن في فترة الإعداد للاختبار والامتحان. أسألك بالله العظيم